ودرنا علاقة جنسية كاملة ما عمرني ننساها. ايه ما عمرني ننساها، حيت ملي فقت في الصباح ما لقيت والو، بحال اللي تقولوا داب او لا طار، بحال اللي تقولوا حلم حلمته. ايوا تصنتوا ليا لقصتي وشوفوا شنو طرا ليا. انا زهور، مزوجه للاسف، مزوجه، ولكن عمرني ما شفت النهار الابيض مع راجلي. هذاك الشيء علاش دابا انا عند الوالدة غضبانه، عام ونص وانا غضبانه. الوالدة بقيت فيها، قالت لي عرفتي شنو غنديرو؟ غادي نجمعو ساكنة وغنمشيو عند خالتك. داكشي اللي درنا، قنطنا غنبقاو غير في الهم. مشينا عند خالتي، بغات طير بالفرحه ملي شافتنا، حيت شحال هادي ما مشينا عندها. ايوا ما خلات ما دارت لنا، طياب وماكله وفرحه وتسارات بينا. ولكن نهار اللي دارت لنا بسطيله، الوالدة كلات بزاف، والوالدة عندها المرارة وجاها واحد ال crise ما نقول ليكمش، بقات تتغوت، عرفتو تخلعت عليها بزاف. مشينا قلبنا على شكون اللي يدينا للسبيطار، واحد جارهم جدانا كاملين للسبيطار، دخلناها. المهم بقاو يعطيوها شي calmant، والو. هو يجي واحد الطبيب، عرفتو يا خوتي داك الطبيب ملي شفتو سطاني، ما بقيتش تنديها في امي مريضه، بقيت تنشوف غير فيه، في يديه، في شعره، في عينيه، في الطابليه اللي لابس، صافي حمقني وصافي. هو ما داهاش فيا، ولكن انا ما نكذبش عليكم عجبني بزاف. ما عرفتش واش عجبني حيت طبيب، ما عرفتش واش عجبني حيت هو اصلا زوين، المهم عجبني وصافي. قال لنا شكون اللي بنتها ولا ولدها، قلت له انا بنتها. قال لي تجي معايا دابا البيرو. مشيت معاه للبيرو، قال لي الوالدة ديالك دابا حاليا ما عندها والو، غادي نعطيوها des calmants وغتمشي في حالها، ولكن ضروري خصها دير عملية على المرارة لانها منفوخه. هو تيهضر معايا وانا تنشوف له غير في فمو كيفاش تيهضر كيفاش تينطق، تسطيت صافي ونسيت راجلي بالمرة، نسيت انني مزوجه. واش غنتفكر؟ نتفكر العذاب، نتفكر الجحيم، ما عندي ما نتفكر فيه. صافي السيد ملي شاف فيا لقاني مبهوره، دايرة فيه واحد الشوفه باينة، ريحتي عطاتو صافي. هو يضحك معايا قال لي انتي من هنا؟ قلت له لا انا ماشي من هاد المدينة. المهم بنت للسيد بانني صافي مزعوطه بحال اللي تيقولوا. صافي هو يجي لعند الوالدة، بقى تيقلبها، هضر معاها، شاد ليها في يديها، وعرفتو انا تنطير، باينة اللعمه انني عيني فيه. هو يقرب حدايا قال لي نخلي الوالدة تبات؟ قلت له اه. عرفتو بانه بغاني ديك الساعة. وانا نخرج عند خالتي وبنات خالتي وولد خالتي وداك جارهم اللي جابنا، قلت لهم غير سيروا غادي تبات. خالتي ضربت في حناكها، اويلي اختي شنو فيها؟ قلت لها ما فيها والو، الطبيب قال لك خصها تبات باش ربما الا تزاد عليها الحال تكون هنا في السبيطار. قالت لي نهضر معاه، قلت لها ما تهضري معاه ما تكلمي معاه. ايوا هي تقول لي خالتي ايوا يلا انتيا. قلت لها ويلي يا خالتي تتهضري من نيتك، نمشي ونخلي امي في هذه الحالة. ايوا قالت لي وا شوفي اش ديري، ها ولد خالتك غيبقى معاك حيت كان جا تابعنا بالموطور، قالت لي يبقى معاك واحد شوية، ايوا اجي انتي وياه. قلت لها لا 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 غير سيروا كاملين كونوا هانيين، انا ما نجي تنجيب ميمتي معايا. ومشاو كاملين وبقيت بوحدي. صافي الوالدة دار ليها des calmants، دق ليها واحد البرا في السيروم ومشى للبيرو. ملي مشى للبيرو وانا نمشي نتبعو، تبعتو قلت له شكرا دكتور. قال لي الدنيا هانيه، ريحي ريحي خذي راحتك. ومعك الليل وما كاين حتى واحد، عرفتو السبيطار خاوي، هذا يمكن كان فيه permanence، حتى الفرمليات اللي معاه والو، غير هو بوحدو. عرفتو انا بقيت كلي تنترعد ملي قال لي جلسي، وجلست وبقيت تنهضر انا وياه وبقينا تنتعاودو شحال وحنا تنتعاودو. تنقول له ياك ما الوالدة غتفيق؟ تيقول لي غير تهناي، الوالدة غتنعس حتى الصباح. ما عرفتش. واش دار ليها des calmants، واش دار ليها شي حاجة اللي تنعسها. المهم السيد حتى هو دار عينو فيا. ملي جلسنا وعاودت له، قلت له انا راني مزوجه وعندي مشاكل مع راجلي وهذا، وعاد زاد تعجب بيا، لان قال هذه مزوجه ما عندي حتى مشكله، راه ما عنديش زعما شي مشكلة انها بنت ولا هذا. صافي بقينا نهضروا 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 حتى لقينا راسنا مشاد فيا ومعنقني وقال لي انت صراحة باين عليك بنت ظريفة وزوينه وغزاله، كيفاش تزوجتي بحال هكا؟ انا دغيا طمعت، صافي شتو عنقني وعطاني ديك القيمة هكا، قلت يمكن باغيني. صافي ودخلني لواحد la chambre كانت en face مع la chambre اللي فيها الوالده، كانت خاوية فيها غير ال paillasse وواحد الاله، وتمك درنا علاقة جنسية كامله. صافي بقينا ناعسين، صافي انا داني النعاس. فقت الصباح تنسمع الهضرة والهراج، حليت عيني لقيت الضو. الصباح طلع، الفرمليات دخلوا، اطباء دخلوا، المرضى، الناس تي غاديين جايين. عرفتي قفزت من بلاصتي. يدخل واحد الفرمليه، قلت لها انت اش تديري هنا؟ قلت لها اختي والو، انا غير بايته مع الوالدة ديالي. قالت لي اختي شكون اللي عطاك الاذن باش تباتي مع الوالدة ديالك؟ قلت لها الطبيب اللي كان البارح. قالت لي انا الطبيب اللي كان البارح هذاك راه غير stagiaire كان هنايا. قلت لها اختي راه واحد الواحد طويل وزوين في وجهه. قالت لي نوضي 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 نوضي، خوي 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 la chambre. عرفتو ما عرفت راسي باش تبليت. مشيت عند الوالدة لقيتها فايقه، قلت لها كي بقيتي؟ قالت لي شوية. صافي قلبتها الفرمليه، شافت ال dossier ديالها، قالت لها شكون اللي قال لك باتي؟ قالت لي راه الطبيب اللي كان البارح. قالت لها ما عندك والو نتيا، صافي عطاك des calmants، كان عليك تمشي البارح. المهم عرفت بان ديك الساعة السيد مشى. بغيت نسول عليه ما عرفت شكون غنسول عليه. مشيت للبلاصه فين تيستقبلوا الناس، قلت لهم عافاك الطبيب اللي كان البارح. قالت لي اختي اين طبيب؟ هو كان غير طبيب واحد، راه اطباء هما. قلت لها اختي راه طويل. قالت لي اختي شوفي حنا مسالينش دابا الطويل وقصير وعريض، راه وقت الخدمة هادي. وخرجت الوالدة ومشيت في حالاتي. ديك الليلة ما بغاتش تنسى ليا، لقيت راسي حبيته، حبيته واحد الحب ما تيتصورش على البال، حيت كان عندي واحد الفراغ. حتى الراجل اللي مزوجاه عام ونص هو مفارقني، داك الفراغ كله حطيته على داك السيد ومع دكتور، وحسيت بديك القيمة اللي عطاني. صافي صافي. ولكن تصدمت في الصباح ملي ما لقيتوش، عرفتو بانه دوز بيا ديك الليلة ومشى في حالاته. هزيت ميمتي ومشيت للطاكسي. عرفتي دخلت لعند خالتي حالتي حاله، وجهي زرق. قالت لي مالكي؟ وحمدي الله اللي ميمتك رجعت على خير وبخير، وما حالتها كانت البارح تتخلع. قلت لها في خاطري، غير في خاطري، احياني يا خالتي، كل عرفتي فضيحتي، كل عرفتي شنو درت في هاد الليله، كل راه ترجميني بالحجر. ايوا شديتها في قلبي وسكت. قالت لي الوالدة لا غدا يلا بنيتي نمشيو في حالنا. قلت ليها وتقولي نبقاو مازال، بغيت كاع الله زعما نبقى نمشي لداك السبيطار ربما نتلاقى معاه. وقولوا لي يا الهبيله، والسيد قضى حاجته ومشى في حاله، اش بقى بغيتي فيه؟ ايوا عقلي وما يقول. ايوا صافي مشينا في حالاتنا المدينة ديالنا، رجعنا انا والوالدة. والمشكل هي ملي لقيت راسي حامله ولقيت راسي تنتوحم وتنموت بالوحم، تماك فين عرفت ربي بغى يفضحني. الراجل مخليني عند الوالدة، صدقت خايناه ودايره اكبر جريمة، وها ربي حصلني. كي غندير وشنو غنقول ولمن غنعاودها؟ ميمتي حبيبتي هادي ما كانتش في الحسبان. ايوا ما لقيت لمن نقولها. قلت للوالده شوفي ضروري نمشيو عند خالتي. قالت لي ويلي لا حنا خالتك عاد جينا من عندها نرجعو عندها. قلت ليها وتقولي الا ما مشيتش عند خالتي ندير شي حاجة في راسي. عرفتو مع امي مسكينه دغيا تتخلع مني. هزينا عاوتاني ساكنة ورجعنا عند خالتي. داق داق السلام عليكم احنا رجعنا. خالتي تصدمت، قلت او مال هادو، يلا جاو عندي هاد الشهر اللي فات ورجعوا، وانا المشية عند خالتي كانت قليله، هي اللي تجي عندنا بزاف. صافي دخلنا جلسنا، ما عرفت راسها باش تبلات، عرفات كاين شي سبب ولكن ما فهمت والو. وانا ما نقول لكمش حالتي، تنموت بالوحم، تنموت بالوحم، اللي شافني عيق بيا. قالت لي مالكي؟ قلت لها غير المعدة. قلت لها المعدة باش نبقى نمشي لداك السبيطار، فوق ما تنبغي نمشي تقول لي نمشي معاك. اويلي يا بنت اختي تمشي هكا حالتك؟ تنقول لها والو، عجلسي غنمشي لراسي. تنبقى نكابر شوية وتنخرج قدامها زعما راني شوية وراني في الطريق تنموت. ملي تنمشي في الصباح وانا جالسة قدام الباب ديال السبيطار، والسبيطار كبير وعنده قوة البيبان، تنقول كاع الله نشوفه ونتلاقاه، والو والو، وما كاينش الريحة ديالو. ونسول الفرمليات ونسول الناس ونسول المرضى وما نخلي من نسول والو. تقولوا السيد ما عرف فين داب. حدي سولت واحد المرة واحد الفرمليه، قلت لها اختي الله يخليك هذوك ال stagiaires اللي تيجيو عندكم هنايا واش تيبقاو يجيو كل مرة؟ قالت لي لا اختي، تيقضيو عندنا واحد الوقت وما تنبقاوش عاود نشوفوهم، تيمشيو للسبيطارات اخرين والبلايص اخرين. صافي كحلت بالعمى، عرفت بانه مشى عمرني نشوفه. وما نكذبش عليكم، عرفتو راه 10 ايام متابعه وانا تنقيل جالسة في الباب ديال السبيطار، والبرد والموت ديال البرد كانت الليالي، حتى مرضت واحد المرضى ما نقول لكمش كيفاش دايرة. مور ديك المرضى شراو ليا الدواء، ملي شراو ليا الدواء ما عرفونيش واش حامله. صافي شربت داك الدواء هو يخسر ليا بنادم. عرفتو جاتني واحد الفيضه ما نقول لكمش كيفاش دايرة. هزوني للطبيب، دخلت معايا الوالدة، قلبني الطبيب شافني وداك الشيء، ويقول الوالدة راه الحمد لله على سلامتها بعدا اللي هي بخير، اما بنادم راه مشى في حاله. عرفتي امي مسكينه ضربت في حناكها، هاويلي قالت لي على بنادم، لا تي منين جاك هاد بنادم؟ قلت لها امي استريني، دخلت عليك بالله الا ما استريني، الحمد لله اللي ما جاتش معنا خالتي، الحمد لله اللي ما جاتش معنا خالتي تفضحني. ايوا صافي خرجنا من السبيطار، داروا لي بعدا ال curetage، نقاو لي الوالدة ولبست حويجاتي وهزيتها في الصبر وجيت لعند خالتي. عرفت امي حالتها ملي دخلنا ما هضرت ما تكلمت، قالت لخالتي طلع الصباح نمشي في حالي. ايوا صافي طلع النهار مشينا في حالاتنا. صافي غير وصلنا، ما هضراتش معايا في الطريق بالمرة. عا وصلنا شداتني من شعري وداتني وجابتني بواحد النتفه، قالت لي منين جاك هاد الشيء؟ ياك ما ولد خالتك؟ قلت لها لا ميمتي ما نحطش عليه الباطل، قولي لي بنت الحرام شكون؟ قلت لها ميمتي ستريني. قالت لي شكون؟ قلت لها نهار اللي مشيتي للطبيب. اويلي اش طرا لك في الطبيب؟ قلت لها داك الطبيب اللي كان تيدوز ليك هو سبابي. ايوا فين هو؟ قلت لها ما لقيتوش ميمتي، قلبت عليه تعييت وما لقيتوش. وقالت لي كاع دابا واخا نلقاوه، انت راكي براجلك ومرت الراجل، غنبقاو عاد نطالبوه هوايا. وحمدي الله يا بنت الحرام، حمدي الله اللي طاح بنادم، وربي راه تيبغينا، وما كون راجلك دخلنا للحبس. وما نقول لكمش اخوتي، وندمت واحد الندمه، واحد الندمه كبيرة، وعرفت الخطا اللي درت، وعرفت راسي انني تهورت، وبقيت تنقول ربي تيبغيني تيبغيني وبزاف. اللي طاح ليا هاد بنادم غا بوحدو، ما حيدتو ما قصتو من عند الله، عاشرب داك الدواء وربي جاب التيسير. وبقيت تنقول لامي، امي انتي حبيبتي بغيت نرجع لراجلي، لان التبهديل شفتو المدة ديال الشهر شفت فيها التبهديل كامل. الله يا اختي نرجع لراجلي معزة مكرمة، حتى الا كانت شي مشاكل راه كل اسره فيها المشاكل، ونطلب الله يسمح لي على هاد الجريمة اللي درت وهاد الفقصه اللي فقست ميمتي حبيبتي. وهذه هي قصتي وهذه هي حكايتي. وإلا عجبتكم قصة اليوم ما تنساوش تدعموا القناة ديالنا بالاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ودمتم سالمين.